السلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم على القناه. غبرت عليكم شويه، غير سمحوا لي الظروف. اليوم ان شاء الله بغيت نرجع معكم بهذا الفيديو اللي فيها بعض المشتريات، يعني ماشي انورم، ماشي شي حاجه كثيره، مي كوميم قلت نبارطاجيهم معكم هكا كتاخذوا فكره. وانا عارفه هذا النوع ديال لي فيديو كيعجبوكم، حيت انا كيعجبوني وكنشوفهم بزاف في اليوتيوب. دونك كاينه مشتريات من اكسيون الاغلبيه كما العاده، وكاين واحد لاشا درتو في السيت ديال زالوندو بريفي كيكونوا فيه بزاف ديال بارفوا دي بروموسيون اللي كيكونوا زوينين، كيكونوا فيه دي زارتيكل اللي انا شخصيا كيعجبوني. وكذلك كاين واحد لاشا فينتاد واشا في لا الو فيتم. دونك اول حاجه عندي هنايا هي هاد لا ديكوراسيون، هاد لي فلور هادو من عند اكسيون. هادو كانوا جابوهم في الالوان، علاش خديتهم هكا كيعجبني نديرهم في لاطابل في لي زاسيت هكا كيجيو زوينين في التقديم، اولا تحطوهم تلصقوهم في لي كوفير. كانوا في الالوان كما قلت لكم. انا خديت هذا الاحمر وفيه الديتاي اون دوري، عجبني بزاف. كان في الغوز، كان في الابيض، كانوا في اللوينات الابيض والدوغي عاوتاني واعر. دونك هادو كانوا دايرين قل من ارور. سمحوا لي ما عقلتش على الاسمنه، مي غادي نبارطاجي معكم غير هاد هكا. اصلا لي بري ديال اكسيون راهم ولاو معروفين. دونك هادو قل من انورو، ومعاهم او ميم طون خديت هاد الشميعات هادو ليد. هادو كاينين هكا قل من انورو، هادو فيهم لي باييت هكا حتى هما في الاحمر اللي غادي يتماشاو مع هاد الوريدات. هادو قل من انورو. وكاينين هادو كيخدموا بالحجر، راهم دايرين معاهم الحجر ديالهم لي بيل. وكاينين اللي كيخدموا بلا تيليكوموند اللي دايرين 5 اورو. صراحه هادوك اللي بلا تيليكوموند تري براتيك، تقدروا تطفيهم وتشعليهم غير بلي كليك سور لا تيليكوموند. دونك انا خديت هادو. دونك هادو كيجيو زوينين عاوتاني في الطبله، ماشي بالضروره انكم تشريو حويجات غاليين باش ديروا الديكوراسيون ديال لا طابل. هنايا غادي يبان لكم خديت قليل انا فاش كناخذ شي حاجه ديال الحوايج من عند اكسيون. خديت هاد الباندات ديال الشعر اللي راهم طوندونس، يعني كاينين في الاشكال، مي انا لقيت غير هاد الشكل هذا هو اللي عجبني شويه. الاخرين كانوا ابيمي، يعني قلبوهم مزيان وعاد كيطير لهم شويه هاد ما عرفت خطا الا تصبنوا، ما عرفتش كيفاش غيكونوا. دونك خديت هاد اللون في الكرونه هكا كيتيريو، وخديت في اللون الاسود. جو بونس كانوا دايرين قل من 2 اورو. الكحله جاتني شويه كبيره على هاد الكرونه هادي. كيجيو زوينين في الشعر هكا، تجمعوا بهم شعركم في هاد البرد وتغطيو بهم الى وديناتكم. راكم عارفين البرد اللي كيكون في اوروبا كي كيكون داير. دونك هادو خديتهم من اكسيون، خديت جوج هير براند، وراه غتلقاوهم في بزاف ديال الشكيلات. هنايا غادي تشوفوني عاود زدت من هادو عندي الحجم الكبير مره، وعندي الوسطاني الكبير مره كندير فيه داكشي ديال الحلويات. ودوك المتوسطين كنديرهم في الثلاجه اولا كندير فيهم الخضره. وهادو كانت خاصاني وحده لي شالوت، ديك البصله اللي كتكون صغيره، ووحده خاصه الثومه. دونك الثومه راكم كتعرفوا خاصها تكون بلاصه مهويه، وتكونوا دايرينها في شي بواط اصلا مهويه باش ما كتخسرش دغيا. دونك هادو دائما كنقول غادي ناخذهم عاد كتاب، خديتهم الصغيورين والكاليتي ديالهم راها زوينه بزاف. كاين لي ميم في ايكيا، غير هما في ايكيا زايدين عليهم في الثمن. دونك من الاحسن انكم تاخذوهم من اكسيون. هادو راهم الحجم الصغير، ما عرفتش يبانوا لكم في الكاميرا، مي راهم صغارين في مره، دايرين 99 سنتيم. كذلك في اكسيون جابوا هاد الشبيكات هادو في اللون الاسود، هادو ديال لي فريت من الحجم شويه الكبير، كانوا دايرين 1.50€. خديت غير جوج لان الحجم ديالهم كبير بزاف، يعني حتى باش تحطي لواحد البورسيون ديالو ديال الفريت ما جاتش. يعني هذه بور 2 بيرسون بالنسبه ليا، وتقدروا ديروا فيها حتى لي فخوي، ديروا فيها الخبز هكا تقطعوه، ديروا فيها لي بتي بان هكا الفطور ديال الصباح. كنحاول نعطيكم افكار، يعني انا فاش شريتها هادشي فاش فكرت انني نستغلهم هكا. تقدموا فيهم الحريشات، تقدموا فيهم اي حاجه، المهم الخبز، المخبوزات اولا لي فخوي. وخديت جوج دايرين 1.50€. غالبا لكم هنا في الصوره فيها 13 في 13 في 8. ضروري ديروا، لا درتو فيها الفخيط ديروا فيها واحد السوبانان داخل، يعني واحد هكا واحد المشواغ، واحد البابي ديال الكوزينه باش الزيت ما يخسرش لكم هاد الحديد هذا. ولكن راهم قاصحين وثقالين، الكاليتي ديالهم زوينه، احسن كاع من ديك لا فيرسيون اللي كانوا داروا في لارجونتي صغيورين. هادو الكاليتي ديالهم احسن.
عاود خديت من هادو الصراحه زوينين كيجيو في البريزونطاسيون، فيهم 29 في 10 في 35، حيت بزاف البنات كيقولوا لي واش كبارين شحال الحجم ديالهم، شحال الديامتر ديال شي حاجه. فهادو ديجا وريتهم لكم دايرين بحال هكا، راهم كاينين حتى في اللون الاسود، وهادو الطاي كبيره، وكاينين لي طاي صغيره ديروا فيهم هكا غير لي صوص، ديروا فيهم لا كونفيتور، حتى هادو ديروا فيهم اللي بغيتو الزبده، الكونفيتور، الشوكولا، اللي بغيتو ديروا فيهم المكسرات، كيجيو زوينين في لا بريزونطاسيون. و دايرين 1 اورو وكالك، والصغارين مقيله حتى هما 1 اورو، شي اقل من 1 اورو، 1 اورو 29 الصغارين الا بقيت عاقله. دونك هادو عاود خديت منهم جوج، كيعجبوني انا التويشات هادو اللي كيكونوا في الابيض هكا لا بريزونطاسيون. وهنايا غادي يبان لكم عاود خديت هاد لي فيغين ديال الزاج، لان فعلا ما كاينش شي مغازان اخر كيبيعوهم بهذا الثمن، كيتباعوا غلا من هاد الشيء، و6 ب 1 اورو البنات، 6 بياس وزويونين، يعني ماشي دي فيغين لي الزاج ديالهم صغيور. ماشي نحاول نفتحها، عندي ديجا وحده مفتوحه في الكوزينه، يعني هادو تستغلوهم هكا لي فيغين مالحين اولا حلوين ديسير، يعني الزاج ديالهم قاصح، الثمن ديالهم معقول بزاف. دونك الا كنتو كتقلبوا على لي فيغين خذوا ديال اكسيون حدهم كاينين، دو فاصون البيريود ديال لي فيت راه كيكونوا شاك جور. دونك 1 اورو ميم با، عاود خديت منهم جوج. هنايا خديت هاد لو سيت هذا، خديت منه حتى هو جوج ديالهاش، هذا البنات ديال لي صوص، لحقاش راهم صغيورين، يعني ديروا فيهم لي صوص هكا. درت فيهم، كنت حطيت فيهم واحد داك الخبز اللي تيكون يابس، تحطوا فيهم لا مايونيز، الكيتشوب، الزبده اللي بغيتو. انا خديتهم في البيض وراهم كاينين حتى في الكحل. بلاتي هذه ديجا حليتها، غادي نوريها لكم. صراحه زوينين الشكل ديالهم، فيهم 3 ديال المعالق هكا، كيبقاو لي صوص مجموعين بجهه وحده، وكيجيو في البريزونطاسيون زوينين. دونك لي بول ديالهم دايرين هكا صغار وثقالين، وهادو هما المعالقات فيهم 3. وكيجيو بحال هكا، صراحه زوينين بزاف. كانوا دايرين 2 اورو شي حاجه، مي اخر مره صورت لكم جوله كانوا دايرينهم اون بروموسيون 1 اورو 80 1 اورو 90. هذا هو الشكل ديالهم، تقدموا فيهم اللي بغيتو، لا كونفيتور كما قلت لكم، العسل، الزبده، راه ما عندكم. وهاد السيبور عندهم الخشب، البنات اللي عزيز عليهم لا فيسيل اللي يكون فيها الخشب راهم كيجيو زويونين، وكما قلت لكم كاينه حتى في اللون الاسود. خديت جوج حيت ما جاتش هكا، سورتو الا كانوا عندكم الضياف ما جاتش تحطوا وحده بجهه والجهه الاخرى لا، دونك من الاحسن تاخذوا منهم جوج. خديت هاد لي فامو بلاطو ديال اكسيون، خديت جوج في الدوري لحقاش عندي كيسان ديال اتاي في الدوري، خصني البراد صراحه في الدوري، وعندي دي بونبونيير حتى هما فيهم الدوري. دونك خديت هاد الجوج هذا نحط فيهم هكا المكسرات او نحط فيهم هكا الحلوى، ما خديتش بزاف، دونك جوج بالنسبه لي انا كافيين. هادو حتى هما ما غاليينش، كاينين في اللون الاحمر، كاينه في الكحل، وكاينه في لاغجونتي. الشكل ديالهم زوين، فيهم هاد الزواقه هادي ستيلي، و يعني سوليد، يعني واخا ماشي د لا بورسولين بحال ماشي تاع بلاستيك، داك البلاستيك القاصح، مي ما كيبانوش، الا ما قلبتوهمش هكا وما شديتوهمش بيديكم ما كيبانوش. دونك هادو خديت منهم جوج. هنايا كان من الضروره انني ناخذ هاد لو سيت هذا ديال العطريه، كوزينه عندي فيها الكحل والبيض، وهاد ستيل اندستريال كيعجبني. دونك هادو دايرين شي 3 اورو يكالك الا بقيت عاقله. الصراحه عجبتني بزاف، كثرت ما عجبتني خديت وحده ليا وحده للوالده ديالي. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم المشتريات اللي درت لماما، حتى هما ماشي بزاف، مي خديت لها شي حويجات من اكسيون، شي حويجات من بلاصات اخرين. دونك خديت هذه غادي نوريكم كيفاش كيجيو. انا ديجا دايره فيهم العطريه
الثمن ديالهم جد مناسب، وهما كيتحطوا تقدروا نتوما تعلقوهم الا بغيتو، مي هما دايرين هاد السيبور فيه هاد الرجيلات هادو كيتحطوا ديريكتومون فوق لو بلان دو طرافاي، اولا ديروهم بشي بلاكار فيهم 6 ديال القريعات. والقريعات عندهم هاد البلاصه هادي فين كترشوا العطريه، دونك سي تري براتيك. دونك هذا هو لو سيبور كما كتشوفوا. راه كاين العطريه اللي ديجا خويتها لحقاش هادي مده باش خديتهم، دونك دايرين بحال هكا، قرعه دايره بحال هكا بلاتي. فوالا، وفيها هادو كيتحيدوا هاد البلايص هادو، هادي متقبه باش كترشوا هكا العطريه. الصراحه سي تري براتيك، ما كتوسخوش القرعه وما كتوسخوش هكا، ما كتحتاجوش تستعملوا اون كويير، كترشوا ديريكتومون لا كونتيتي اللي خاصكم. الصراحه انا عجبوني بزاف، انا دايره فيهم العطريه هكا كامله، سورتو العطريه هادو بزاف اللي كنحتاجو في الاستعمال اليومي. وهنايا خديت هاد البراد هذا، هادي شحال وانا باغا ناخذ هاد البراد ترانسبارون، مي ما كانوش عاجبيني هادوك لي سامبل، هادو كنلقاهم في الانترنت، كاينين في امازون، كاينين بارتو. ومني شفت هذا كانوا دايرينو اون بروموسيون في لو سيت ديال زالون دو بريفي، بقاو تمشيو تشوفوا مره كيديروا دي فونت هكا ديال لا فيسيل اللي زويونين، والسلعه زعما ما كتكونش مطليه، يعني ما تلقاوهاش كتباع في لي ماغازان بحال هاد لا مارك هادي. جو بونس سي اون مارك الموند ولا شي حاجه بحال هكا، كوشن بروفي. فهذا كانوا دايرينو اون بروموسيون تعاود 40 اورو، كان دايرين له 19 اورو ولا 22 اورو، وخلص 3 اورو ديال لي فري دو بور، وما ما كيوصلوش دغيا، يعني تقريبا 3 سيمانات باش وصلني. مي الصراحه عجبني بزاف كما كتشوفوا في لا فوتو، فيه كيهز 750 ml. في الاول كنت خايفه يكون كبير بزاف، مي الصراحه ميم بوغ دو بيرسون يتحط هكا في لا طابل، انا عجبني بزاف حيت فيها الديتاي ديال واش الالومنيوم او لينوكس ما عرفتش، وفيه 5 سنين ديال الغارونتي، يعني خصكم تحتفظوا غير بهذاك ديال لاجا. كيمشي فوق جميع انواع لي فو، كيمشي في الفيترو سيراميك، كيمشي في العافيه، في الغاز، داير بحال هكا. وفيه هنايا هذا الفلتر، الصراحه عجبني بزاف، و اونتي شالور، يعني كيمشي فوق العافيه طيبوا فيه عادي. هانتوما كتشوفوا كيفاش داير، صراحه انا عجبني. قولوا لي واش عجبكم. كيجي في بريزونطاسيون زوين، ان شاء الله غادي نحط لكم شي فوتو في انستغرام، راني باقا ما استعملتوش لحد الان. دونك هذا خديتو ب 22 اورو سور لو سيت ديال زالون دو بريفي، و سي فريمون سي ان فري كود كور. انا عجبني بزاف حيت ما دايرش هذا الموديل باقا ما شفتو في شي باج انستغرام اولا في شي، عجبني بزاف. فوالا، واليد ديالو صحيحه هكا ديال الحديد. قولوا لي واش عجبكم البنات. وهنايا بحكم انني كنهضر لكم دائما على التطبيق ديال فينتاد، دايو بزاف ديال البنات اللي استعملوا لو ليان دو باريناج ديالي، يعني كنشوفهم كيستعملوا لابليكاسيون، وكاين اللي باعوا صيفطوا لي دي ميساج كوم كوا راهم باعوا با مال دو برودوي. فهذا هو لو بوت ديال لابليكاسيون البنات، انكم اي حاجه عندكم بالدار ما كتلبسوهاش او ما كتستعملوهاش تقدروا تبيعوها وتربحوا فيها شويه ديال الفلوس، كتبقى غير كتضيع حتى كتخسر وكتبقى مغبره. دونك انا هنايا البنات خديت بروس سوفلونت، انا عندي ديجا وحده هضرت لكم عليها وبدلت لها دو فوا ديك المشطه كتخسر ليا، فلقيت وحده كتبيعها باقا جديده، يلاه استعملتها يمكن دو فوا ولا اون فوا، كتبيعها باقا جديده، خديتها ب 8 اورو البنات في الصاك ديالها. عندي لا ميم، مي انا هذيك اللي عندي 1200 واط، يعني كتسخن اكثر، وهي عندها 1100 واط. دونك هي كانت دايره يمكن ب 12 اورو، خلاتني ب 8 اورو، لحقاش انا قلت لها محتاجه غير هذه، لحقاش هذه الا جيت نشريها بالسيت خصني نخلصها تقريبا ب 20 اورو بلي فري دو بور. دونك خديت لا ماشين كامله، خديت يعني لاباري كامله خديتها ب 8 اورو في فينتاد. وهي عندها هذا اللي كيبوكلي الشعر، انا ديالي ما فيهاش، دونك هي ما كتسخنش بحال ديك الاخرى اللي عندي. مي الصراحه انا خديتها سورتو على المشطره، غير راني ما نيطويتهاش، راه استعملتها شي 3 ولا 4 ديال المرات، والصراحه روعه. دونك هكا بقاو تشوفوا مره في فينتاد الا بغيتو شي حاجه هكا ديال الالكترونيك.
راه غير كتشطروا مع لا بيرسون كنقص لكم الثمن، خصوصا هي ما غادي تستافد منها حتى شي حاجه، ما عجبتهاش اولا ما صايبتلاش شعرها، يعني تقدروا نتوما تستافدوا منها. خصوصا انني عارفه هاد لي بروس سوفلونط انا كيصايبوا ليا شعري، مي ماشي هادي 1200 واط واعره بزاف، 1200 واط ولا فولت واعره بزاف، مي هادي ما كتسخنش بزاف مي كتسرح الشعر. وكما قلت لكم انا خديتها على ود المشطه باش نديرها في ديالي الثانيه. دونك هادي سايتي فريمون بون بلان، 8 اورو سور فينتيد. صيفطتها ليا في يعني في هاد البتي كارطابل ديالها، في هاد لاطروس ديالها. كنت درت دي زاشا في كيابي، اغلبيه ديال لبستهم كلهم ماشي الاغلبيه، كاين غير السراول اللي واخا قيستهم تما ملي جيت للدار ما عجبونيش ورديتهم. خديت سروال اخر دونك لبستهم معليش. المهم مره اخرى نحاول نبارطاجي معكم ديريكتومون لي زاشا. بغيت نوريكم غير هاد الصاك هذا اللي خديته من لاال. كنت كنقلب على شي صاك يكون صغير هكا منين نسافر اولا شي حاجه اللي ندير فيه غير التليفون والبارفان هكا وشي عكيكه شي تخربيقه بحال هكا. فلقيت هذا كاين حتى في الماغون، حتى الماغون راه طوندونس دابا البنات، وانا ما عنديش السكان كحل. دونك خديت هذا ب 20 اورو من لاال، داير بحال هكا. هنايا فيه واحد الجويب هادي غير ديكوراسيون، مي هنا كاين جيب وصراحه كيبان صحيح. فيه لي ديتاي بالدوغي، انا عندي واحد البوط فيه بالدوغي. نوريكم لداخل كيفاش داير، راني اصلا باقا دايره فيه شتو، كتدخل ليا فيه حتى البوشيط ديال الكاميرا، ودايره فيه ان بارفان، دايره فيه روج اليغ. ها كيفاش داير من الداخل، فيه هكا البلاصه ديال التليفون يعني صغير، وفيه هنا البلاصه ديال السلسله ديروا فيها هكا شي وثائق وديروا فيه البورتفوي ديالكم. هذا خديته انا عجبني الصراحه حيت سامبل البنات، وكتقدروا تديروه هكا على الكتاف ديالكم اولا ديروه هكا يكون عندكم اوراق مهمين، الباسبور خصوصا للسفر. صغير وكيوت وما فيهش الزواق بزاف. قولوا لي واش عجبكم. 20 اورو عند لاال. كذلك خديت مونطو في الكحل عند لاال، تقريبا نفس الستيل اللي عندي في الكحل، غير هو الكابوش ديالو فيه لا دودون غليظه. ما عرفتش نوري لكم لالا حيت اليوم غادي نمشي نردو، غادي نبدلو، غادي ناخذ موديل واحد اخر حيت جاني نفس الستيل اللي عندي. دونك من لاال كما قلت لكم خديت مونطو مي غادي نرجعو لحقاش جاني نفس الستيل ديال المونطو الكحل اللي عندي كنت واخدها من كيابي، غير الكابوش فيه داك الفورور فوس فورور. اصلا دابا المونطوات لي باركا كلشي فيه لا فوس فورور. كومونديت واحد لو سيت ديال لي طاي كبارين من لونجلتير، وصلني في 8 ايام، مي جاني كبير بزاف. الا قدرت غادي نحط لكم الصوره هنايا. كان عجبني حيت فيه الليوبار والستيل ديالو زوين، ولكن جاني كبير بزاف البنات. يلا رجعتو هاد السيمانه وباقا ما عرفتش واش غادي نعاود ناخذ دابا شي حاجه من لاال. علاش مشيت خديت هذا، مي ملي وصلت للدار ما عجبنيش. هو كون كان سامبل كان غيكون زوين، مي نحاول نوريكم كيفاش داير. دونك عنده الكابوش دايره هكا كحل عادي. اوبلا نحاول نوريكم اش داير كومين. مي هذا غادي نرجعو دابا شي شويه، غادي نخرج وغادي نبدلو حيت بغيت ناخذ شي حاجه اللي نكون مرتاحه فيها اكثر وماشي بالضروره تكون في الكحل، لحقاش يفو شونجي. المونطو اللي خديت العام اللي فات هما اللي دابا كاينين بارتو، الا عقلتو اللي كان جاني في لانيفرسير في الماغون اللي كان شرا لي امير. ما بغيتش ناخذ داك الستيل حيت ديجا عندي. ها نتوما شوفوا كيف داير هذا اللي ما عجبنيش فيه البنات هما هاد لي طاي هادو، ما يتقدروا يتحيدوا. فيه الدوغي، فيه هاد لي فوس بوش هنايا وحتى بالجناب هادو بحق تيتحلوا، والكابوش ديالو ما عرفتش غيبان لكم ولا لا، باقي فيه التيكي لداخل. الوغ خديتو ب 79 اورو. دونك غادي نبدلو، ولا خديت شي حاجه اخرى اللي غادي نوريها لكم ان شاء الله. فوالا ما عرفتش كان واحد اخر كان عجبني في الكاكي عند لاال
سينو غادي نعاود نكوموندي في داك لو سيت اللي كنعجبني فيه داك المونطو مي جاني كبير بزاف. اخر برودوي كاين هنايا شريته من عند اكسيون هو هاد ليطاجير، بلاطو ايطاجير اللي تقريبا هذه شهر وانا كنشوفهم في لي ريزو سوسيو، وفوق ما كنمشي كنقول لكم ما كنلقاش البلاطو اللي بغيت. وحتى مؤخرا يعني مشيت غير هكا بالصدفه ولقيته حيد. راه ملي كنقول لكم لقيت حاجه راه بزاف البنات كيقولوها ما كتيقوش بهم. فريمون لقيت واحد البنات محطوط في واحد القنت، واش شي واحد حطو تما، لدرجه انني شكيت بانه يكون مهرس وحليته في المغازان قدام لا كيسير. قلت لها جو با بروندر لو ريسك لحقاش داير كوميم 16 اورو شي حاجه عليه 17 اورو، فباش تشريو شي حاجه بحال هكا وتوصلوا للدار تلقاو الدجاجه مهرسه اولا شي حاجه فصافي مال. دونك الا خديتو بحال هذا النوع ديال لي بلاطو حلوهم في المغازان باش تاكدوا. راه بزاف البنات كنشوفهم سور فيسبوك في لي جروب كيشريو الحاجه كيوصلوا للدار كيلقاوها مهرسه، والمغازان كيقول لك سي با سور انه يكون كان مهرس هنا، نتوما اللي هرستوه او مومون دو ترونسبور ولا فاش ديتوه عندكم للدار. دونك هذا كان عجبني بزاف لحقاش الستيل ديالو فريمون اورينتال بهاد لي ديتاي اون بليس في لارجونتي. راكم عارفيني اي حاجه في لارجونتي كتعجبني، داري كلها فيها لارجونتي وكيجي زوين في البريزونطاسيون. انا باقا ما استعملتوش، دابا كنحط فيه داك البراد والكيسان. تقدروا ديروا فيه كما دايرين هما هكا الشماع، ديروا فيه دي بوت فلور اللي بغيتو. المهم الستيل ديالو انا جاني تقليدي اورينتال. غادي نوريكم كيفاش جا. كيتركب فاسيلمون. دونك فوالا كيفاش داير. فيه جوج ديال لي بلاطو لي اوفال راهم ما دايرينش البنات بحال هكا، وعنده هذا الرجيلات بهذا الشكل هذا، ومن الفوق فيه هذا الديتاي هذا. ما ممنوع تهزوه من الفوق، الا هزيتوه يقدر يتهرس، يقدروا يطيحوا ديك لي بلاطو. دونك ملي تبغيو تهزوه هزوه من التحت كما كتشوفوا. انا عجبني بزاف. قولوا لي واش نتوما لقيتوه في لي ماغازان وكيفاش درتوا له في البريزونطاسيون. انا حطيت هذا الكيسان دابا الى التيك هذا، حطيت هذا الكيسان هذا غير باش نوريكم كيفاش دايرين في العلو ديالهم وكيفاش كيجيو. صراحه عجبني بزاف، وكل ما شريتوش كنت غاديه نحمق. هانتوما تحطوا براد نورمالمون تحطوه الفوق مي حتى لتحت. شوفوا كيفاش كيجي. دونك فوالا جو بونس بارطاجيت معكم كاع داكشي اللي خديت. الا نسيت شي حاجه سمحوا لي، غادي نبارطاجيها معكم في لا فيديو ديال المشتريات ديال الوالده ديالي ان شاء الله. كنشكركم على الدعم ديالكم، ما تنساونيش بلي لايك، التشجيعات ديالكم اللي كتخليني نكمل معكم في هذه القناه. بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، واذا كانت هذه اول مره اشتركي في القناه وفعلي الجرس باش توصلي دائما بالجديد ديالي. كنشكركم بزاف وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.